الجهاز اللي سألتوني إيش هو؟ إيش هذا الكيبورد اللي شبه الكمبيوتر؟ هذا الجهاز موجود أمامنا بهذا الصندوق، اسمه سمارت تايبر فري رايتر من شركة أسترو هاوس. هذه هي الكرتونة، مغلف والكرتونة جميلة لذيذة كذا، جاية بلون أسود وأبيض. طبعا هذا مش النسخة سبيشال اديشن، هذه النسخة الاعتيادية أو العادية. فقاعد أفتح الصندوق معاكم، خلونا نشوف إيش في جوا. طبعا بصراحة صندوق حلو، يعني عليه هذه الكتابة ومغلفينه بإحكام وحاطين كل شيء بحيث إنه يوصلك الجهاز وهو سليم تماما. تحت الصندوق راح نلاقي هذه الأشياء، أولها ستيكر موجود على شكل السمارت تايب رايتر، وهذا الكتيب اللي راح نعرف منه كل شيء. وعندنا شاحن برضو. الشركات مصرة أن هي ما تستخدم تايب سي من الناحيتين لسبب ما، ولكن يبدو أن الكواليتي جميل. وهذا هو هذه الكرتونة من جوا جميلة جيدة، بس مش هذا اللي يهمنا. اللي يهمنا إن احنا نشوف من جوا الجهاز. هذا هو الجهاز، بطلعه بس من هذا الكيس. وحاب أقول لكم إن الشركة بصراحة محترمة جدا في تواصلنا، كانوا جدا ودودين، وجهازهم يستحق بصراحة برأيي الاقتناء. بس بنشوف الآن ليش. طبعا هذا هو الجهاز ألمنيوم، وممكن إن احنا نشيله بهذه الطريقة. طبعا الجهاز مش خفيف، ومش المفضل إنه يكون خفيف، عشان إذا بتحطه على رجليك مثلا تكتب، بتحطه على طاولة يظل في مكانه وهو ثابت جدا. ومن الخلف ملمسه جميل، مش بلاستيك رخيص خالص. يعني الجهاز بالفعل رغم إنه ممكن سعره يكون سعر موبايل جديد أو أقل شوي نص سعر موبايل، إلا إنه جميل. كذا شغلنا الجهاز. طبعا يا جماعة هذا جهاز للناس اللي راح تكتب، للناس اللي حابة تكتب بدون تشتيت بدون أي شيء. الشاشة اللي احنا نشوفها هي شاشة بالحبر الإلكتروني، وراح ياخذ شوية وقت على ما يعني يستيقظ أو نبتدي. بس احنا أول استخدام لنا مع هذا الجهاز. أنا الجهاز لما أجاني طلب مني الجهاز إني أشحنه، بس بينما إحنا ننتظر برويكم الاستيكرات اللي جبتها. ما عرفت أي نوع آخذ، بس أعتقد إني بستخدم هذه. كنت جبت كذلك استيكرات مثل ما انتم شايفين فاضية، بحيث إني ممكن أغطي الإنجليش وأحط عربي فقط. بعدين كنسلت الفكرة لأن أكيد راح أكتب بالإنجليزي. وهنا يقول لنا اضغط على نيو الأزرار الحمراء. وأخيرا الجهاز جاهز، ممكن من الآن تبتدي تكتب فيه، بس يفضل إنك ما تسوي كذا. لكن الآن ابتديت ألزق فيه اللصقات، وآخر حرف الذال لا تنسوه. خلنا الآن نبتدي برضو نشوف. هذه المفاتيح على اليسار هي للفايلات، فأنا حاليا في فايل سي. إذا بغير لفايل آخر أقدر إني أحطها على بي أو أي، بدخل فايل ثاني. وهنا على اليمين عندنا الواي فاي، ممكن أشغله وممكن إني أطفيه. حاليا هو مطفي، وعندنا زر أو بمجرد ما أحركه كذا على أون فالواي فاي شغال. وإذا حاب إني أشبك في شبكة جديدة بحط نيو، وراح أبتدي أدخل طبعا الباسورد. خلونا نستخدم الجهاز ونشوف. طبعا أنا رفعت الإضاءة فهنا مش باين كثير، ولكن هو مفيد في إنه يخليك تكتب بدون ما تتشتت، بدون ما تحاول تعدل كثير، مجرد تكتب وفقط. هل هذا الجهاز ممكن ينفعك؟ ليش؟ اكتب لي في التعليقات. هل حبيت هذا الجهاز؟ ليش؟ اكتب لي في التعليقات. وأتمنى عجبتكم هذه المراجعة السريعة لجهاز فري رايتر سمارت تايب رايتر. سلام.